بيوجراف عندنا a trip to Cairo يعني رحله للقاهره. ركزوا معايا. هستخدم الطريقه القديمه بتاعتنا اللي هي ايه؟ اوصفها، املكها، حركها، حبتها، شودها. في الاخر هنحط ايه؟ شودها. ركزوا معايا في شودها دي بعدين. يلا اوصفها يعني ايه؟ هحط العنوان واقول العنوان بتاعي رحله للقاهره تكون ايه؟ كانت ايه؟ good، beautiful، bad، سيئة. ايه تاني؟ awesome، fantastic. اي كلمة احب. beautiful سهلة كده. اسهل حاجة عندنا ايه؟ good. انا بتكلم معاكم على البسيط خالص. يلا a trip to Cairo. ولازم نسيب اول حاجة عقلة ايه حبيبي؟ عقلة ايه؟ عقلة صباع. ما نكتبش كده خالص. عقلة صباع الحتة دي ما نكتبش فيها. تمام؟ يلا ادي السطر الثاني اهو. لكن اول حتة نسيب وما ننساش الايه؟ الفول ستوب. خلاص كده خلصناها دي. نيجي بعد كده الايه؟ املكها. يعني ايه املكها؟ عندها. احنا بنتكلم عن ايه؟ رحله للقاهره. يبقى قصدي على مين عندها؟ قصدي على مين؟ القاهره. القاهره عندها. تعالوا بقى نشوف مع بعض كده يا شباب. القاهره يعني ايه؟ كايرو. هكتب هنا ولا هنا يا عيال؟ في الاول خالص، لان احنا بنسيب ايه؟ عقله صباع في اول يوم بس. اقول لك الدليل ليه؟ انت في العيد بتاخد العيديه مش اول يوم بس؟ تاني يوم بتاخد عيديه؟ يبقى قابلني نفس الحكايه. تاني يوم مش تاخد حاجه. يلا هنعملها ازاي هنا؟ يلا صح كده؟ لا، لازم اول حرف ايه؟ كابيتال. يلا اهو كايرو. مالها؟ عندها يعني ايه؟ تمتلك. ما تجيبش حاجه. كايرو عندها يعني ايه؟ يمتلك. يعني ايه؟ هاف يا هاز. طب كايرو دي واحد، يبقى هاف ولا هاز؟ هاز اهي. جبتها منين؟ عندها دي تمتلك. جبتها منين؟ املكها. فهمتوا حاجه؟ طب اوصفها كانت فين؟ اهي الاحمر. تاني اوصفها كانت منين؟ بالاز. املكها كانت منين؟ بالهاز. تاني اوصفها، املكها، حركها، حبتها. عجبني انت كده. حلو خلاص. عندها الكايرو. عندها ايه يا شباب؟ تمام. عندها ايه بقى تاني؟ نعرف الحاجه اللي تعرف تكتبها. ما تزنقش نفسك في كلمه مش عارف تكتبها. ميوزيومز. ايه تاني؟ ريفر. صح. نايل. صح كده. نايل. شاطر. نايل ايه؟ ريفر. ايه تاني يا حبيبي؟ ميوزيوم. متاحف. اند. نقفل بقى. اند عندها ايه تاني؟ ايه؟ بيراميدز. ايه تاني؟ ايه؟ جاردنز. حلوه. جاردنز. اهرامات ده اصلا مش في القاهره قوي يعني، بس ماشي. جاردنز. خلاص خلصنا. نقفل بايه؟ فول ستوب. نقفل بايه؟ طب احنا خلصنا كده يا حبيبتي. ايه؟ اوصفها، املكها. نيجي ايه؟ حركها يعني ايه؟ اي فعل. إيه؟ انت رحت القاهره تعمل ايه؟ تاكل؟ تعمل؟ لا، تتدرب. انت رحت رحله للقاهره تعمل فيها ايه؟ تستمتع. ايه تاني؟ رايح اعمل ايه؟ انت رحت القاهره تعمل ايه؟ ازور. صح. يزور يعني ايه بالانجليش؟ فيزيت. بس كده. هكتبها باحمر. ليه؟ عشان هي ايه؟ اللي هي ايه؟ حركها، اللي هي الفيرب. صح. فيزيت. انا زرت ايه يا حبيبي؟ زرت ايه؟ كايرو. كايرو كده ولا حرف كابيتال؟ عشان اسم بلد تبقى كابيتال. لا، كابيتال اهو. زرت كايرو. ايه؟ فيزيت كايرو. ايه؟ انا زرت كايرو. ايه؟ انا بزور كايرو. قصدي معلش، انا بزور كايرو. تو. عشان ايه؟ ماشي. عشان ايه؟ عشان اشوف، عشان استمتع. صح كده. تو ايه؟ يستمتع.